انا اشتريت ده ب 1000 جنيه من واحد صاحبي. ايه ده اللي ب 1000 جنيه؟ ده انت عارف ده بكام؟ بكام؟ ب 200 جنيه. ايه؟ اهو اخوه اهو. يا عم انت بتهزر يا عم. علم حراميه. ما تشتريش من بره تاني صح؟ علم نصابه. تعالى هنا يا باشا عند وزير الشياكه. انت عارف ال 1000 جنيه دي ممكن تعمل معاك ايه عند وزير الشياكه؟ تخيل كده. هتعمل معايا بص كده ايه؟ العروض دي تعالى خش. ايه ده ايه ده ايه ده؟ 650 اللهم صل على النبي. 600 اللهم صل على النبي. 1 2 3 4. الله اكبر. بص ده 500 جنيه يا حلاوه. 3 حتت. بص ده بقى، 5 عليك. ده بقى اللي اخويا ده هيخلص فيه؟ مبروك عليك يا صاحبي. 650 عرض كلاسيك. شمسيال ب 1000 جنيه. شفت العرض الكلاسيك؟ اه بص ده هادي ده. خاتم وساعة وانسان وسلسلة ب 175. ده كل ده عليه ضمانه وزيري صح؟ بضمان الوزيري. تيجي تلمع من عند وزير الشياكة. شفت الساعة دي؟ معاه خاتم. طب انا هرجعه واجي لك بقى صاحبي. معاه طقم اليورو ب 250 جنيه. مش عارف بيشتروا من بره ازاي. روح رجعه تعالى.